كنقوم بهذه الأجواء الرائعة اللي صراحة زوينة، والحمد لله. الصراحة زوينة مثيرة، استمتعت فيها زوينة حيت أنها كاينة صراحة هاد الأيام موفرة الصراحة اللي محتاجين بزاف، والحمد لله رزق الحمد لله. نتوما شوفوا الأجواء، بقاو معايا باش تشوفوا إن شاء الله الأجواء كي دايرة. والعافية مع هاد الجو الشتا ضروري ضروري كنديروا العافية باش كنسخنوا. ما شاء الله الزمر تبارك الله. بقاو معايا ان شاء الله باش ان شاء الله نمشيو نديرو كاسكروت. المهم ما شاء الله الشتا راه شاهدتوا معنا الصراحة الاجواء ديال الشتا تبارك الله. هنايا جيت ندير البغرير، نديرو كاسكروت. سميتها هنايا عندي الخميره والملحه، الخميره المعجونه. وهنايا عندي هاد الكاس البنات راه كيهز كاس العنبه، يمكن لكم تعبروا، المهم غتعبروا نتوما بالكاس العنبه اللي بغا يدير هاد الطريقة اللي كندير. درت البنات 5 ديال الكيوس ديال الطحين الكاس العنبه، ودرت 5.5 ديال الماء، وكنديرهم هنايا في مونيكس. راني دايرة هنايا الطحين 5 ديال الكيسان ديال الطحين، وغندير 5 ديال الكيسان ديال الماء. البغريره البنات راه ساهل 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 ما يكون. وهنايا الصراحة طحن، هنايا راني طاحنة كلشي. غادي ندير الخميره والملحه، وغادي ندير 2 خمارات حمر، نتوما كتشوفوا 2. وغندير 2 معالق ديال الخل، وغادي نطحن كلشي. وشوف انا البغرير ديالي انا ما كنخليه لا يرتاح لا والو، كيما كنطحنو في البلاصة كندوز كنطيبو. هنايا راه المقله ديالنا سخنات نتوما كتشوفوا، والعافية كنطلقها على الجهد. وشوفوا من البغريره الاولى ما شاء الله كيطلع تبارك الله. نتوما غتشوفوا صراحة ما شاء الله كيجي زوين البغرير، اسهل ما يكون كما قلت لكم، اي واحد يديرو ماشي صعيب. البنات كما شفتوا هي كلها تقبات. هاي نقرب الكاميرا هانتوما كتشوفوا ما شاء الله كيجي غزال غزال غزال. ها هو تبارك الله. واخا التليفون ديالي راه ما غير كنقربوا الحاجة ما كيصورش اكثر ما كنبعد. ها هما شفتوا هنايا راه جات كلها مثقوبه. وجا ما شاء الله. وحتى المقله البنات راه كتلعب دور، كاينين شي مقالي والو ما كيطلعوش، كاينين شي مقالي تبارك الله. وهنايا حنا غنطيبوا البرير ديالنا وغادي نشوفوا ان شاء الله في الشكل النهائي كيفاش غيجي. وهنايا كنكونوا طيبنا البغرير ديالنا وسالينا. هانتوما كتشوفوا هنايا تبارك الله كيجي كله محمر. هانتوما كتشوفوا ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا تبارك الله جا الطبسيل زوين. وكنتمنى ان شاء الله نكون ما طولتش عليكم الفيديو وخفيفة على قلوبكم. ايوا هنا غنكونوا درنا كاسكروط.